يتواجد فيها السكان في أحد المناطق التي يتواجد فيها السكان. هنا يعني إحدى سكان نهرية تتكلم باللغة العربية. كيف شعرتوا اليوم عند إطلاق يعني الرشقة الأولى من الصواريخ؟ أنا بقول الكلمة الأولى اللي بدي أقول عربية ويهودية. لما تطلع المستشفى تجيب الولد، لما تطلع تجيب الولد، لما تطلع تجيب الولد بتقول يما ارحميني. بس أنا بقول لك ميرسي قوي قوي قوي. الأول أمريكا والثاني مصر. نعم مصريين. طيب قوي قوي. ريما مصطفى، ما في خوف. طيب. نحن ريما مصطفى. نعم. ريما. يعني على كل حال شكرا لك حتى اللحظة. ואיך שלא תיגמר תקופת הדמדומים הזאת של משטר מובארק, אנחנו בסכנה לא יותר, בסכנה של אסון אסטרטגי מבחינתה של ישראל. ככה צריך לראות את זה, ולכן אני איבדתי שנה הלילה. יש דאגה. קודם כל הייתה הפתעה מוחלטת, צריך לומר. המודיעין הישראלי לא צפה במילה ולא ברמז את מה שקרה במצרים. היו לי שיחות ברור ששינוי במצרים יגרור שינוי דרמטי בתפיסת הביטחון הישראלית. القاهرة تغضب وواشنطن تترقب وتل أبيب تعيش في كابوس. كذلك هي العلاقة بين الراعي والحليب ومن كان عدوا. في صحيفة هآرتس سموا انتفاضة الشارع المصري بكابوس للاستخبارات الإسرائيلية. ببساطة الثورة المصرية لم تخطر ببال كتبة الموساد والشباك والشين بيت، فاطمأنت الطبقة السياسية في تل أبيب على معاهدتها للسلام مع القاهرة. تقول الصحيفة إن الرئيس الجديد للاستخبارات اللواء أفيف كوتشافي قال أمام لجنة الخارجية والدفاع في الكنيست إن النظام المصري مستقر، وإن الإخوان المسلمين ليسوا جاهزين بعد لتسلم السلطة لأنهم غير منظمين لحشد قواهم في منحى واحد. لقد خان الشارع المصري نبوءة اللواء الإسرائيلي، فغضبه عبئ بجمهور عريض لم يقتصر على شعبة واحدة بدت ضيقة في اصطفافها الشعبي. أما وقد قامت الثورة فإن إسرائيل بدأت تعيد حساباتها في التأثير المصري. تقول هآرتس إن الاستخبارات الغربية والإسرائيلية كانت تتوقع تغييرا في مصر، لكن لم يخطر ببالها أن تعبد الانتفاضة الشعبية طريقه. لذلك فإن التنسيق الأمني مع القاهرة سيتأثر بشكل سلبي. مثل هذه الفرضيات تتطلب إعادة تنظيم للقوات الإسرائيلية، لأنها ومنذ 20 عاما لم تفكر ولو للحظة أن هذا المنظر سيتكرر. حرب 73 القوات المصرية تحطم خط بارليف وتدحر من كان عدوها، فكل ما تفكر به تل أبيب هو حرب إما مع حزب الله أو مع حركة حماس. وللثورة المصرية حسابات اقتصادية في إسرائيل. تسأل تل أبيب ماذا لو عادت القاهرة وأغلقت قناة السويس بوجه السفن الإسرائيلية المحملة بالصواريخ والتي اعتادت المرور منذ نحو عامين؟ وماذا لو تقارب البديل في الحكم المصري مع حركة حماس في قطاع غزة؟ نقاط غامضة لم تتخيل إسرائيل نفسها أن تكون مضطرة يوما للإجابة عنها. في القريب سيواصل المصريون غضبهم، وستبحث إسرائيل عن جواب لسؤال أين صديقي؟ طارق قنديل، نسلم. تراقب ما يحدث، وهدف إسرائيل الآن الحفاظ على الأمن والسلام بين إسرائيل ومصر، والذي سيستمر في ظل أي تطورات. كما أنه يتعين على إسرائيل التحلي بالمسؤولية والانضباط بشأن الوضع في إسرائيل. يعني سلمى يذكر أن جلسة الحكومة لم تنتهي بعد، لكن ما علمنا أن نتنياهو يحاول أن يتطرق لاحتمالات مختلفة تتناول البديل لرئيس مصر الحالي حسني مبارك. في أقواله حتى الآن يعني أمام حكومته حاول أن لا ينحاز لا للرئيس المصري ولا للشعب المصري، وما ستتركز عليه الجلسة أن اتفاقية السلام ستستمر في ظل أي تطورات. لكن مع هذا أجهزة الأمن تراقب ما يحدث، وهناك دراسات لتغيير منظومات عسكرية آنية. ولحساسية ما يحدث في مصر والذي قد يؤدي إلى تغيير الانقلاب في الأمن الإسرائيلي، ونظرا إلى أن أجهزة الاستخبارات الإسرائيلية لم تتنبأ بقوة ما قد تؤول إليه الأحداث، طلب من كافة الدوائر الرسمية والوزراء بعدم التحدث للإعلام
حول أحداث مصر. والأهم أن وزير الدفاع، وبعيدا عن جلسة الحكومة التي لم تنتهي بعد ولكن لها صلة أيضا، وزير الدفاع أبود باراك عقد في ساعات الليل المتأخرة في أمس مشاورات مع رئيس الأركان جابي أشكنازي وطاقم من أجهزة الاستخبارات المختلفة، كما تتواصل الآن حالة الترقب في الدوائر الأمنية ودراسة الأوضاع في حال تم الانقلاب ودرس تطورات ما قد يحدث على الحدود المصرية المركزية.